رسالة من كورونا إلى الناس جميعا. صحيح أنكم لم تروني ولن تروني، ولكنني أظن أنكم تعرفونني جميعا وسمعتم عني، لكن ما سوف أحدثكم به عن نفسي فهو غاية في الأهمية، لأنه يخرج من لساني وربما فيه الكثير مما لم تعرفوه عني. أنا لا أعرف الحدود ولا أفرق بين الناس، ولا أبالي بالكبير ولا الصغير ولا المريض ولا السليم. لا تذهبوا بعيدا وتظنوا أنني قاسي القلب ومتحجر المشاعر، فأنا مجرد عبد، أنا مأمور. أرسلني الله لأكون جنديا من جنوده أأتمر بأمره جل وعلا. أنا من أوقفت تعذيب المسلمين في الصين والهند وكشمير وبورما واليمن وليبيا وسوريا، وكم أسعدني ذلك. أنا من أوقفت هجمات إسرائيل على غزة وسفك دماء أبنائها وأطفالها المحاصرين. أنا من جعلت الناس دولا وشعوبا وأفرادا يعترفون أنهم ضعفاء أمام قدرة الله. أنا من أغلقت المسارح والملاهي ودور الفساد، وكم أسعدني ذلك. أنا من جعلت الملحد يوقن بوجود الله والعاصي يتوب ويندم، وكم شرفني ذلك. ولكن أشد ما أحزنني أنني أغلقت المساجد. لا تلوموني، قلت لكم إني مأمور. فأهل المساجد عجبا لهم، كل أمرهم لهم خير، في ضرائهم يصبرون فهو خير لهم، وفي سرائهم يشكرون فهو خير لهم. أيها الناس، لا تتعجبوا من وقفتي فيكم خطيبا، فتوبوا وارجعوا قبل أن يقف إبليس يوم القيامة فيكم خطيبا على منبر من نار، مخاطبا أهل النار كما جاء في القرآن الكريم في سورة إبراهيم: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم. أيها الناس، لا يغرنكم ما أصابكم مني، ولا تظنوا أني قوي، فأنا مخلوق ضعيف. كل ما حدث سببه ضعف الإنسان وليست قوتي. العالم متعطل بسببي، أنا الكائن الضعيف. فكيف بكم لو أن الله أمر الأرض أن تبتلعكم، أو أمر السماء أن تسقط عليكم كسفا، أو تمطر عليكم حجارة أو نارا؟ كيف بكم لو أمر البحار أن تغرقكم؟ كيف بكم لو سلط عليكم مليارات الفيروسات التي هي أشد مني فتكا؟ أيها الناس، هل من تائب؟ هل من نادم؟ هل من مستغفر؟ أيها الناس، أنا هنا بسبب ذنوبكم. تأكلون الربا وتظلمون بعضكم، تقطعون أرحامكم، تعقون آباءكم، تشهدون الزور، تشتمون الذات الإلهية، ولا تنهوا عن الفواحش. انتشر الزنا وضيعتم أمور دينكم، فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. مساجدكم مهجورة ومصاحفكم يملأها الغبار. ليتني لا أصيب إلا طواغيت الأرض وكل جبار عنيد، لكن لحكمة بالغة جعلني الله وباء عاما أعجز وحطم جبروت طواغيت السلاح والجيوش والصناعة والأبراج والسياحة والمال والاقتصاد. عودوا إلى الله وسيعود لكم كل شيء جميل. العبد الضعيف الزائل الفاني، كورونا.